بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم عبد الله رخا، ومعانا النهارده موبايل من شركه لينوفو، واللي شايف بصراحه ان هي بتحاول تجتهد جدا اليومين دول عشان توصل للي الناس عاوزاه. والدليل على كده الموبايل اللي معانا النهارده لينوفو فايب بي 2. الموبايل ده بيتصنف من الفئه السعريه المتوسطه، واللي شايف بصراحه انه هيكون ممتاز جدا بالنسبه للفئه السعريه دي، وده لانه بيجي باقوى معالج موجود في الفئه السعريه دي، سناب دراجون 625. ده غير انه بيجي باكتر رام برضو ممكن تلاقيه في الفئه السعريه دي 3 جيجا رام. وغير كده بيجي بافضل ساعه تخزينيه برضو هتلاقيها في الفئه السعريه دي 32 جيجا. وطبعا ما هننساش اقوى حاجه موجوده في الموبايل اللي هي البطاريه بسعه 5100 ملي امبير. فبصراحه مش هنقدر نقول الا برافو لينوفو. وخلينا ما نطولش عليكم ونبدا على طول مع بعض باستعراض التصميم. اول حاجه بالنسبه للشاشه، فالشاشه بتيجي بمقاس 5.5 انش بدقه 1080 في 1920 بكثافه بكسلات 401 بكسل في الانش الواحد. فتخيل بقى شاشه فول اتش دي عاديه، كثافه بكسلات عاديه، مع بطاريه 5100 ملي امبير. فبصراحه متوقع اداء ممتاز جدا من الموبايل. الشاشه بتيجي من نوع السوبر اموليد، ولسه ما اتاكدش بين طبقه الحمايه اللي هتكون موجوده على الشاشه. في ناس بتقول انها هتكون جوريلا جلاس 4، وفي ناس بتقول انها هتكون جوريلا جلاس 5، ولكن الارجح ان هي هتكون جوريلا جلاس 4 لان الموبايل بتصنف من الفئه السعريه المتوسطه. من الجنب اليمين في الموبايل هنلاقي زرار الباور وزرارين التحكم في مستوى الصوت، ومن الجنب الشمال هنلاقي مدخل مغلق لشريحتين من نوع نانو سيم او شريحه مع مايكرو اس دي كارد، والمايكرو اس دي كارد بيدعم لحد 128 جيجا. من تحت هنلاقي زرار الهوم واللي بيعمل في نفس الوقت كمستشعر بصمه. وازرار التحكم هتختلف عن اللينوفو فايب بي 1 وهتكون في الشاشه فوق زي اجهزه نكسس وهواوي. من تحت هنلاقي السماعات الخارجيه والمايك، وهنلاقي مدخل يو اس بي تاب سي 3.0. سمك الموبايل هيكون حوالي 8 مللي، ووزنه هيكون حوالي 179 جرام. وطبعا الجهاز كله مصنوع من الالومنيوم، ولكن في تحسن واضح في الجوده عن الفايب بي 1. فبس دي كانت كل حاجة بالنسبة للتصميم، وخلينا نبدأ مع بعض على طول بمواصفات الجهاز الداخلية. أول حاجة الموبايل بيجي بنسختين، نسخة 3 جيجا رام مع 32 جيجا، ونسخة 4 جيجا رام مع 64 جيجا. وبالنسبة للمعالج فهيجي معالج سناب دراجون 625 زي ما قلنا بمعمارية 64 بت مع معالج رسوميات ادرينو 506. الموبايل بيجي باندرويد مارشميلو 6.0.1 من اول ما تشغله، مع واجهة الخاصة من شركة لينوفو، وانا شايف ان هي كويسة الى حد ما، ولكن برضو بفضل الروم الخام عن اي واجهة تانية. خلصنا مواصفات الموبايل الداخلية ونيجي بقى للكاميرا. الكاميرا الخلفية بتيجي بدقة 13 ميجا بكسل مع دبل تون فلاش، واخرها في الفيديو هيكون 1080. للاسف كنت اتمنى يكون 4K. بالنسبة للكاميرا الامامية فبتيجي بدقة 5 ميجا بكسل، لكن شركة لينوفو بتقول انها اضافت بعض المميزات المرة دي في التطبيق بتاع الكاميرا. خلصنا الكاميرا ونيجي بقى للبطارية. البطارية زي ما قلنا بتيجي بسعة 5100 ملي امبير مع شاشة فول اتش دي، فمتوقع انه يديك اداء ممتاز جدا جدا. اما بالنسبة لقوة الشحن فالجهاز بيجي بيو اس بي تاب سي مع دعم للشحن السريع، وحسب رد مدير المؤتمر فبيقول انه بيجي بقوة شحن 24 واط، يعني لو شحنته حوالي ربع ساعة المفروض يديك اداء مثلا لحد 12 ساعة استخدام، فلو حتى بيديك نص الوقت ده فهيكون اداؤه ممتاز جدا. اما بالنسبه لاداء البطاريه الفعلي فالمفروض يفضل معاك 24 ساعه استخدام بدون اي مشاكل، او 3 ايام متقطعه حسب تجربتي مع لينوفو فايب بي 1 اللي فات. دي كانت كل حاجه بالنسبه للبطاريه، ونيجي بقى لموعد اطلاق الموبايل وسعر الموبايل للنسختين. بالنسبه لموعد اطلاق الموبايل فهيكون غالبا في شهر اكتوبر. وبالنسبه لسعر النسختين فالنسخه 3 جيجا رام مع 32 جيجا هتكون في حدود $277، والنسخة ال 4 جيجا رام مع 64 جيجا هتكون في حدود $333. السعر انا شايفه ممتاز جدا بالنسبة للنسختين، وشايفه انه هيكون منافس قوي بالنسبة للفئة السعرية دي. فبس لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا بلايك، وتشارك الفيديو مع اصحابك على السوشيال ميديا او المهتمين بالموضوع. ولو اول مرة تشوفني يا ريت تدوس على الزرار الاحمر ده اشتراك في القناة علشان يوصلك كل الفيديوهات اللي انا بعملها اول باول. اشكركم لحسن المتابعة. سلام. خلاص كده.